Les journalistes غير جبدوا رواحكم parce que نرخصكم normal parce que نتوما. مشات عاوتاني في شي بلاصه، عاوتاني دارت شي plan، عاوتاني شي plan. سير سيدي نشوف. لا، ملي تنوضوا نتوما ضد بالماضي. اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد. اليوم الاخوان غادي نشوفوا واحد الفيديو ديال صوفيا بلمان ولا بلامان ولا ما عرفتش، المهم صححتوا لي هاد السمية هادي، ولكن ماشي مشكل كيف ما خرجت، المهم هاديك صافي، المهم راكم عرفتوها هي هاديك. عاوتاني واحد الفيديو ديالها خرج، مشات عاوتاني واحد البلاصة مات فيها الصحافة وكذا، وهي تبدا تحيح عليهم، وراكم عارفين هي باش معروفة، فين ما مشات كتحيح. المهم هادشي اللي كاين يا اخوان، وتنشكركم على التفاعل الكبير ديالكم. مرحبا مرحبا بالناس اللي كتدخل جديدة، ما تنساش تابونا معنا في la chaîne باش هكذا نوصلوا 400,000 ومن بعد نوصلوا 500,000 ان شاء الله، والعائلة تكبر وكل شيء يكون هو هذاك الاخوان. هادشي اللي كاين يا اخوان، سيروا على الله كملوا الفيديو. شوفوا البلاد واش راه صاري فيها، ياو كل الشعب يحكي على الماء، وين تروح؟ في وهران، في بجاية، ما على باليش، في Alger، الماء راهو حاشاكم واد الحار. الناس راهي عاقوا فاقوا شنقريحه، العسكر هو اللي راه يحكم، ما ينجمش بون يقول له روح حكم ال poste نتاعك، بالك قال لك يدزوه ثاني هو الحبس. ونيش. هذا ما كان يا هكذا قلت لكم تبون راه كي بحال كيجيراوه بال télécommande، يعني ما عندوش زعما شي راي ولا يعني عنده الحق يقول شي حاجة ولا راه مسكين كيكتبوا له، راه ما تديوش عليه، راه فاش قال لك شوف يقول لكم نصفيو البحر كامل قولوا له عندك الحق بصح. يقول ما ندير لكم شي حاجة قولوا له بصح كاينه، غادي دير شي حاجة، غادي تجيب الفضائيين يخدموا تما فلوك قول لهم بصح كاين. يا تبعوا المغاربة راهم يحشيوا لكم. السمعوا الشعب. الليلة سمير الليلة ولا ما عرفت. OK سامحني، عرفت. هذا حر، هذا صديقي. يا لاري، يا لاري، راهم يحشيوا لكم بالمغاربة، راهم يحشيوا لكم، والبلاد راهم يسرقوا فيها، وها هما عندهم كاملين. ها هو قال لك نهار تخلط كامل يروحوا لفرنسا وتقعدوا مع بعضكم البعض، تاكلوا بعضكم البعض. البلاد راهي تغلي، وتبون والعصابه راهم يحوسوا هذا الضغط هذا يلوحوه لعند المغاربة. المغاربة لاباس بهم. ديما كنقولها لكم الاخوان، ياك ديما بعدا كنقولها لكم، ايوا انتم دابا كتسمعوا على لسان السيد راه منكم واليكم، فهمتي؟ يعني الاخوان راه المغرب مجرد باش كيلهيو الناس وصافي، باش كيحملوا واحد المسؤولية اللي هو بعيد عليها. واش دخل المغرب في هذه المسائل هذه؟ المغاربة والله ما سامعين بكم، ما على بالهمش بكم، عايشين في بلادهم، في صحرائهم، في حدودهم، في مياههم. هذه ردة فعل تاعهم. لكل فعل ردة فعل. ولا jamais قاسوا اي شعب في العالم ويشهد لهم العالم بالكل. المغاربة الله يعمرها دار. Quelle voiture! Pa, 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 t'as une autre époque. ما شاء الله، ما شاء الله. شو الاخوان الحديد اللي كاين في العكس كيدير؟ Oh là là, très belle voiture. Très belle. Très belle. Vraiment, ما شاء الله. Oh là là. كلامي هذه مانيش عارف ما من la marque، مانيش عارف هي لا هذه. والله ما على باليش هي. ما عندهاش la marque الطوموبيل هذه، هكاك وصاي. طوموبيل عندها 4 الغويد وصاي. شنو la marque ديالها؟ عمركم شفتوا الاخوان الطوموبيل هذه؟ دخلنا عليكم بالله. هذاك الطوموبيل اللي كيكونوا في الافلام المصريين القدامين، فهمتي، ديال الصعايده وداك الشيء. 89 بصح هذه 89 ولا بارح. ما عندهاش la marque، ما عندها طوموبيل وصافي. صايبه شي واحد هذه باقي. مصطفى 90، هذه 89، هذه سمعوني ندير لها التصويره، سمعوني. صورنا هذا. قلت لها الاخوان ما تدوش شي مازيراتي، شي مرسيدس CLA الاخرى، ما تدوش، كيدوز شي ميتشي قديمة. فوتو انا les anciennes voitures نصورهم، فاهم؟ ما شاء الله والله. مانيش مأمن بلي 89 كيما زيستافا تاع البارح. خاصك تأمن. شفنا une زيستافا، كنا ملي كنت جاي من وهران عشية، alors عند les Vallées des Jardins لقيت واحدة دايرة شابه عروسه، راني نقول لك واقفة متهلي فيها مولاها، داير 1990. شكون دي زاد زيستافا؟ دابا هذا شنو زيد يقلب على الحديد القديم. Quelle beauté. Quelle beauté؟ 90 sûr هذه 90 تاع نقية يا محاينك. شنو هذه la marque أخويا ديالها؟ la marque. ما شاء الله. فرا la marque. 22. شوفوا معايا الاخوان هاد la marque واش عمركم شفتوها؟ والله ما كاين هاد la marque في الحياة كاع، ما كاين، عمرها كاينه كاع. تقلب ال deux على deux تقعد toujours 22. Quelle beauté! والله لا شابه يا محاينك، ما شاء الله. Quelle beauté. 90 90. شابه. إيه. يعطيكم الصحة على جميع التعليقات تاعكم. شوفوا الاخوان هادي عاوتاني، شوف. شوف 1980 عندها. شوف هادي، عندك شي تقول لي بيجو ولا واش عمرك؟ شوف بيجو راه معروف اللوغو ديالها كيفاش داير. هادي راه فيها واحد خينا داير بحال هكا، ولا ما عرفتش شي لوغو شي وحش داير بحال هكا. شوف الاخوان، دخلنا عليكم، واش عمركم شفتوا هاد اللوغو؟ شوف هاد اللوغو، ما كاينش هاد اللوغو كاع. راح نكونوا شوف حنا حياديين، هاد اللوغو هذا اخوان راه ما كاينش. الناس اللي كتشوف في الحديد اللوغو راه ما كاينش كاع. 504 قهوه، كي شافوني مانيش نشرب قهوة بلعت. والله لا بلعت قهوة خويا، شوف قهوه، هاي قهوة مبلعه. جسبكم ما عندهم والو، ان شاء الله كي نولي نسقسي عليهم باذن الله. الله الله. حديده واعرة والله ما تلقاها. يا طنجه ولا كازا ولا المهم واخا تكون هي مدينة صغيرة كتكون جالس في قهوتها كتزف داكشي طوموبيله كتخليك كتشوف الرويضه ديالها الجانطه ديالها كدير 3 المليون. شو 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 pilote كيمسح الزجاج، والله اذا كيمسح الزجاج ديال الطوموبيل ديال الطيارة. ما عندهمش اللي يغسل لهم طيارة. ويلي وانا ما فراسيش الاخوان باللي داك السرجم كيتحل ديال اللي كيكون المهم ديال الطيارة ديال السرجم اللي كيكون حدا ال pilote، حيت اصلا لاش غادي يتحلوا داك السرجم؟ ما يمكنش يتحلوا، راه impossible يتحل داك السرجم هكذاك. Normalement ما خصوش يكون كيتحل. دابا زيد عليها ماشي مشكل يقولوا كيتحل، ولكن باش يخرج يمسح هو هادشي راه تشوفوه بلوك راه غادي يطيح. والله الا بزاف. الزقاش راك دير ربك كوندي ما جا كاين في الحوانيت مالك لي ماسكي، قسما بالله منحان الكري ماسكي. اسمع زيد واش كاين ما كوندي ما على بالكش؟ هيا فيها فرقه كوندي. شنو هذاك عصير ولا حليب؟ حليب. حليب ولا المهم مول الحانوت قال له هكا وماسكه خباها. عندي كونديا ثاني خصها كونديا عندي هذا الماسكي. قال لي مول الحانوت ماسكي خاص ما راش كاين. هيا فهم. عمله نادرة. سمعتي قال له ماسكي راه ما راش كاين، غي غدير لي الاخر يقولوا له لاش درتي الوجهيه وعطيتي. مالك لي ماسكي قسما بالله مول الحانوت قال لي ماسكي. واش كاين ما كونديا ما على بالكش؟ هيا فيها فرقه كونديا. عندي كونديا ثاني خصها كونديا عندي هذا الماسكي. قال لي مول الحانوت ماسكي خاص ما راش كاين. هيا فهم. مزيان ماسكي مزيان. الواحد هو اللي ماسكي الاخوان، واحد هو اللي ماسكي يماسكي روحه. فيما يخص القيمة تاع المصاريف تاع الاطعام عندنا 11 مليار و800. كاين نقص في المواد تاع الحبوب، يعني 16 راهي تمشي. عندي مطعم سجلته بالميزانيه تاع البلدية تاعنا، هذا انا تاع بشير شريف، وهو ديما داك مول البتيه كيدي داك التشوبينات. راكم تخيلوا 20 يوم ما كاش الماء؟ Mois et demi، شهرين ونص. شهرين ونص. ما يا حسرة. تسمى قال له شحال في الاولاد؟ قال له جوج سيمانات، قال لك شهرين ونص. اسمع، 20 يوم ما كاش الماء. 20 يوم. Mois et demi، شهرين ونص. شهرين ونص. ما يا حسرة. تسمى شهرين ونص. شهرين ونص الماء ما كاش. الماء ما كاش. هم يشروا برك، يشروا هم يشروا. صح. المشكلة يا اخوان اللي خصكم تعرفوه هو ان الماء راه كيتخلص، راه كيتخلص. وتواصل معايا واحد السيد من هوك قال لي هو راه ما باغيش داك الشيء اللي كاين، ولكن تيقول لك راه ما في جهدنا والو، شنو غادي نديرو؟ ما عندنا ما نديرو. قال لك راه الماء راه كيتخلص، الفاتورة ديال الماء كتخلص ولكن مقطوع، ما كيجيش، وتا الا جا كيجي غير صالح، زعما ما تقدرش تشربو ولا شي حاجة، ولكن خلاص كيتخلص. ما يمكنش نتوما تخلص شي حاجة انت ما كتستافدش منها، ما يمكنش. Normalement كتأدي خاصك تاخذ ال service. قال لك ما عندنا ما نديرو، الا ما خلصتيش راه يجي يحيدوا لك المكانة. هذه تاع شنو؟ فهمني فيها بابا. فاهمك حبيبي، قلت لك la cité كاع ينجم يدور il la prend en photo. لا لا، دوك انا نصورها، y a pas de problème. هادو كاع عندهم الماء نهار بنهار ولا نهار اختار يومين. هادو تسمى les bâtiments هادو. كاع les étages، soit 5 étages. نهار بنهار. نهار بنهار ولا خطره في يومين. ولا خطره في يومين. حنا كنا معاهم كيف كيف. هاد تسمى هاد نهار بنهار، يعني يقدر يجي لهاد العمارة نهار والعماره الاخرى يقدر يجي لها نهار، وغير ساعة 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 ساعة، ساعة. النوبة. ال secteur هذا. كاع، ومن بعد عندنا 2 mois et demi. دركا حنا les tours، شوف حبيبي، les tours عندنا 2 mois et demi ما كاش الماء. درنا des moteurs، حنا on a cotisé بدراهمنا، درنا des moteurs، ça n'a pas marché. رحنا كاع les responsables تاع l'ADE وجاستيمو، هذا c'est des responsables هنا. اكم. انا واحد من الاشخاص حرقت من المغرب وريحت في المغرب 5 شهور ونص. قسما عظما الواحد لازم يشهد، jamais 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 تخصيت في حاجة ولا واحد خسر لي، ولا ما كانش بلاصة ندخل فيها ويقولوا يسمعوا l'accent جزائري وما يضيفونيش وما يعرضونيش ولا. شفتي؟ مرحبا بك ومرحبا بك ومرحبا بك ومرحبا بك. حتى انا حرقت من السبته، حتى في رمضان المغاربة تاع السبته، المغاربة اللي هم في السبته عيطونا احنا الجزائريين، عيطونا احنا الجزائريين، طلعوا للدار نعطيو لكم الاخر في رمضان. الفطور. alors الشيء هذا اللي صاري كامل. السلام عليكم خوتي، حتى الزيتون من المغرب. الزيتون. حتى الزيتون من المغرب. هذا في الديار الاوروبيه، هو كيف الديار الاوروبية وشاف لدرجة ان الزيتون، خلينا مطيشه والخضره المغربيه، خلينا من داك الشيء، حديث ولا حرج، تبارك الله راه داك الشيء راه كيتصدر، تبارك الله تبارك الله. الزيتون، درجه الزيتون حتى هو من المغرب، بقى غير كيشوف. هضرت على الخضر الفواكه، حتى الزيتون خضر الفواكه من المغرب، يعني المغرب سلة غذاء العالم. تبارك الله، اللهم بارك، اللهم زد وزد في ذلك. والله message هذا راح نهضروا مع رقبتي، اخرج خرج واحد يا اللي حاكم المافيا عنب. اخويا حرام عليك، انا كون ندخل النار بسبتك انت، لما الظهر مع العصر والعصر مع المغرب وزيد بزياده. ميت مات ديناه للدوش، كانش ويلي. ديتو lavage، عمي مات ديتو lavage. يا خويا سيبوا لنا الماء. استغفرت الله صاحبي، الله يرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويوسع عليه. دابا شوف هاد السيد توفى له شي واحد من عائلته، ما لقاش في يديه دار lavage باش، حيت الماء ما كاينش. وشوف اصاحبي، لا حول. والله سيبوا لنا الماء اخويا، ما عرفني فليكسي ولا نعمر الماء ولا نشري قش، ما لقيتش. يسيبوا الماء، الماء كحل مش حاب تسيبوه، يسيبوا لنا الزيك وخلينا ندوشوا برك. les journalistes غير جبدوا رواحكم parce que نرخصكم normal parce que نتوما. مشات عاوتاني في شي بلاصه، عاوتاني دارت شي plan، عاوتاني شي plan. سير اسيدي نشوف. ملي تنوضوا نتوما ضد بالماضي جيت ريكي normal اللي يهضر معايا parce que قاعدين غير ضرب الماضي ضرب الماضي، صحافة على راسي. اخوان، نتمنى نكونوا نستخر ديال الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. peace الله، تهلاو.